يا ولية يا بتفهم يا يا بتفهم يا شوف شوف مش عايز افهم ازاي ما بتقول لك ابدا اهو ابدا اهو عشان رمضان طار رمضان طار اه والله يا حاج ده الايام ما بقاش فيها بركه خالص مكبرين الموضوع كده ليه رمضان ما جريش ولا حاجه ايام ماشي عادي تعالى ما تشوف مالك انا بتبجح كده ليه ها انت بتغبي كده ليه اهو سيبك منه يا حاج سيبك منه المهم بقى غير لنا المسلسل اللي انتوا مشغله ده اللي بتجيبوه لنا 20 مره في اليوم يا شجر عيني نجيب بقى مسلسل ايه؟ نجيب مسلسل ايه؟ يا اوعى ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ الصوت ده؟ الصوت ده جه منين يا عيال؟ مش عارف ده تلاقيه جاي من بره يا ماما ولا حاجة، تلاقيه جاي من بره. طب والله فكرة. يلا يلا يا وش بتسبلي كده؟ ايه دي فكرة؟ بص كده بعد كده ليه؟ بص بعد كده تعملوا ايه؟ ايه ايه لا لا مفيش حاجة يا حاج مفيش حاجة يا حاج جاهزين؟ يلا كله اجري. أنا في الكلب أنا في التوب أنا عارف اللي هتعملوه ده على جثتي على جثتي ايه جاهزين؟ أنا جاهز وانا جاهزه وانا جاهز وانا جاهزه بص بقى الخطه كالتالي كل واحد لوحده واللي هيتضرب فيه صاروخين يموت اتفقنا يلا كله يجري هوب يا فيش اخفض رافع العدو مش هسيب اصبر عليا اللي قفشه على بلبه ماشي بعدين بقى مستخبين فين دول؟ اصبروا عليا هجيبكم هجيبكم. اوبا بابا طب تعالى بقى خد ده احسن احسن يا بابا اه يا ام كرش يا جزمه خد يا بنت كده مش هسيبك يا بنت مش هسيبك لا ده مين اللي موتها دي؟ اصبر عليا هجيبهم لك واحد واحد يا بنت. ايه ده ايه ده ايه ده؟ ماما حلاوتي. مش خساره فيك يلا. ولسه انت لسه شفت حاجه خد ايدك كمان على مين اه يا جزمه بقى كده طب والله ما هسيبك يلا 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 بعدين بعد ضرب ده جاي منين ايه ده يا عيني موتوك يا ام كرش ما تزعليش انا هجيب لك حقك اصبري بقى عليا تعالى يا بؤس خد ده مين انا اقدر بقى ولا ايه بقى ده مفيش حد مين ضرب مين اللي ضرب اه يا باسم يا جزمة ماشي اصبر عليا اصبر عليا انا هجيبك واحد واحد من هنا اصبر عليا خد يا لهيب خد يا اوبا شفت لك هجيبك خد ده مني بقى خد ده ايه ده ايه ده
الجزمة عشان بعد كده تبقى تضرب عليا وتجري. ماشي يا بولس الكلب، والله ما هسيبك يلا. خد يلا، خد يلا، خد يلا، خد يلا. ماشي يا حاج، انا وشتم يا جماعه ما افهم، مش هتعدي من هنا. ابعد يا حاج، ابعد يا حاج من قدامي دلوقتي. لا يا حبيبتي، لا لا لا، مش هسيبك النهارده. يوه بقى، ما انا قلت لك اوعى. هيعمل ايه يا مفتريه؟ منك لله. بالسلامة بقى يا حاج، ريح شوية بقى. خدوا هنا يا جزم. ايه ده؟ الباب ده مفتوح كده؟ ابو الصحاب، ايه العيال المجانين دي راحوا فين دول؟ بس يا جدعان يا جعفر، اوبا حلاوتك، تعالى بقى عشان انا بكرهك اصلا، مش خساره فيك بقى. خد انت راح فين؟ بس اوبا اصبر عليا بقى يا جعفر، اصبر عليا. جعفر ايه ايه هتوحشيني. صبر صبر. ايه ده؟ ماشي يا حاج. الله الله علي كده التاني يا ناس، بونص ورب بس. اصبر عليا. بعدين بقى هما راحوا فين دول؟ حلاوتك يلا، خد ده مني. اجري يلا اجري، هتروح مني فين؟ ده مفيش اكتر من صواريخ معايا. تعالى. بولس تاني، تعالى يا حبيب قلبي. خد ده بقى مني ليك هدية. خد ده. لا بقى، كده خم بقى، مين اللي ضرب بقى؟ مين اللي ضرب؟ ده احسن موت يا جزمه. اه يا ام كرش يا جزمه، هو انت ده؟ انا كنت عاوزه صح ديك. يلا اللي بعده. ايه ده؟ عليا انا يا بابا. تعالى بقى، ده من اللي كده ايه بعينك يلا يا باسل، مش هتعرف يلا. هجيبك يلا، هتروح مني فين؟ ايه ده؟ انت مت امتى انت كمان انت، ولا حكايتك ايه؟ ماشي ماشي. انا هقول لك يا باسم، الكلب مت امتى؟ خد ده. منك لله يا ام كرش. ايه ده؟ انت حاسس والله يا ام كرش. ماشي اصبر عليا. ايه ده؟ هو كله مات ولا ايه؟ مفيش حد عايش ولا ايه؟ كله مات. بابا تاني؟ تعالى بقى. اقفش. لا لا معلش، خليها عليا بقى المره دي، ده انا جاهزهولك. خد ده. كده يا بابا ماشي. الله سوينا يلا، سوينا يلا. طيب انا اللي كسبت، انا اللي كسبت، انا البابا يلا، انا البابا. اوعى انا بيك يا عيال الداره، انا هنا اتضرب ومحدش بقى بيضيع حقي. ما تزعلوش مني بقى في اللي هيحصل بقى. امين جاهزين؟ ايه اتخضيت بقى؟ اسلم عليكم، تعملوا فيا كده؟ ده انا هخليها لكم ضربه دلوقتي. بالسلامه بقى. خدوا بقى. ايه ده ايه ده؟ ولا ولا انت بتعمل ايه؟ خدوا بقى دي. خدي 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 خدي
ماشي تعبي ده بغات فعلا ايه ده شريك قالت لي اخر بقى كنت لسه ما بطلتوش تعالوني بقى تعالوني في اللوك النهارده انا على اصبر اصبر عليا يا عيني ايه ده ايه ده حاج كمان خش يا حاج خش اهو الجار اللي مش مناسب اصبر بقى هجيبه ده ولا